يسأل شيخنا عن حكم تكرار العمرة قبل الحج للمتمتع. صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلوا مكة وأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بفسخ الحج إلى العمرة وتحللوا، وبقي بينهم وبين عرفة 5 ليال، 5 ليال وهم نازلون بالأبطح. ما خرج واحد منهم إلى التنعيم ولا إلى الحل يؤدي عمرة، وهم أحرص منا على الخير وأعلم منا بالشرع. بقوا 5 ليالي ما خرج أحد منهم إلى التنعيم ليؤدي العمرة، والنبي صلى الله عليه وسلم وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم لو كان يعلم أن في هذا خيرا لقال للصحابة اذهبوا واعتمروا، تمتعوا بالعمرة، زيدوا عمرة، ما قال. فدل ذلك على أن الخير والسنة أن الإنسان يكتفي في حجه حج التمتع بعمرة واحدة، يأتي بالعمرة ثم يأتي بالحج. لكن لو فرضنا أنه جاء من بلده وأتى بالعمرة ثم جاء إلى المدينة ويريد أن يرجع إلى مكة بعمرة، ما في بس عنه أو عن غيره. لكن وأنت في مكة السنة الواضحة والكمال البين والخير البين أنك تأتي بعمرة واحدة ولا تخرج من مكة لتأتي بعمرة ثم تأتي بالحج. صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أتوا بعمرة بين عمرتهم وحجهم ولا أتوا بعمرة بعد حجهم، يعني جاءوا بالعمرة ثم بقوا 5 ليال محلين في الأبطح، ما أحد منهم خرج يأتي بعمرة، ثم بعد أن فرغوا بقوا مع النبي صلى الله عليه وسلم ينتظرون عائشة رضي الله عنها تأتي بعمرتها التي حلت محل عمرتها التي كانت قبل الحج. ما واحد منهم خرج ليأتي بعمرة، ولا أرشد النبي صلى الله عليه وسلم أحدا ليأتي بعمرة، بل النبي صلى الله عليه وسلم لما انتهى الحج قال لأمنا عائشة رضي الله عنها يسعك سعيك لطوافك وعمرتك، قالت ترجع صويحباتي بعمرة وحج وأرجع بحج، يعني في الظاهر، وإلا هي قارنة. فأذن لها النبي صلى الله عليه وسلم أن تأتي بعمرة مكان العمرة التي ما استطاعت أن تأتي بها لحيضها. انظروا يا إخوة، النبي صلى الله عليه وسلم زوجها كان يستطيع أن يخرج معها ويذهب معها ويعتمر معها، وهو الذي يقول لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا، وهو أحرص الناس على الخير، ما خرج معها بل قال لأخيها أعمرها. ثم وهو الناصح الأمين صلى الله عليه وسلم ما قال لأخيها واعتمر معها، مع أنه سيخرج معها ويكون معها. أدركتم يا إخوة سر المسألة؟ ليس الدين بالعواطف، الدين علم بين، سنة ظاهرة، آية بينة وسنة ظاهرة، والخير فيما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله أن يفقهني وإياكم في دينه، وأن يتقبل منا أعمالنا، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأن ييسر للحجاج حجهم، وأن يعينهم، وأن يتقبل منهم، وأن يردهم إلى ديارهم سالمين غانمين قد غفر لهم ذنوبهم وغفر لمن شفعوا له. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.